درت فيها المطاط هذا، درت فيها المايونيز اللي حضرته في الدار، وهذا ال pâté، وهذا fromage râpé. هذه عجينة التاكوس اللي حضرتها، وهذه الشوربة، وهذه سلطة، وهذا خبز، وهذاك العصير اللي حضرته، وهذا العصير. دروك غادي ندير البطاطا في ال four. يعني دروك درت الماء وقطعتها وغسلتها مليح، ودرت معاها قرصة تاع الملح، ودوك نغليها ونغليها نصف غل، ومن بعد ندير عليها التوابل تاع التوابل، يعني كمون، وندير معاها توابل. بعدها نديرها في ال four، يعني ندير عليها بابريكا وندير معاها كركم، وهادو هما التوابل اللي غادي نديرهم فيها. انا درت البطاطا تغلى، وهذه عجينه البانيني راني ندير فيها دروك. راهي تغلى دروك، تغلى وصفيتها. دوك نمتكها ونديرها في ال four، يعني ندير عليها الزيت وندير عليها. هذه سلطة تاع زروديه، زروديه طيبتها ونقيتها، وهذا بصل وحبه تاع فلفله. دوك نتبلها وندير لها الزيت، دوك نديرها في ال four. دروك هذه البطاطا راهي نشوات لي، وهذه هي العجينة تاع البانيني اللي خدمتها، هذه هي البطاطا مشويه، وهذه هي الزروديه اللي حطيتها البرد.